أبها، لؤلؤة السروات التي تختال في صيف الوطن الحار بثوب مرفل، تداعبه نسائم عرف أزهارها وأشجارها وأريج قهوتها العربية وعودها الأزرق. أبها محط الأنظار وقبلة الزوار بفعاليات صيفية وسياحية نقية يتربع على عرشها خيمة أبها السياحية الدعوية. هنا تجد الأسرة كلها مبتغاها وتنهي على أعتاب المكان رحلة مناها. خيمة أبها السياحية الدعوية الخامسة لعام 1434 للهجرة، مفخرة المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بإشراف من فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير، وبدعم ومباركة من صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز آل سعود أمير منطقة عسير. خيمة أبها تاج على رؤوس العاملين فيها والمتطوعين، فقد شارك بالعمل فيها أكثر من 550 متطوعا ومتطوعة، حيث زادت في هذا العام طاقة الاستيعاب للمكان، فهنا قامت 35 خيمة مختلفة الحجم والوظيفة على مساحة 50,000 متر مربع. ودعونا نقترب أكثر لنسبر أغوار هذه القرية الموسمية الماتعة، ونطوف في رياض جزء منها لنطالع حجم العمل وروعة المكان. من بعد صلاة العصر تبدأ الحياة تسري هنا، فالتراحيب تتعالى من خيمة بيت الأجاويد التي تستقبل زوارها بفضائل العادات والتقاليد، فالمكان يربطك بالماضي والضيافة تدخلك أجواءه، حتى إذا شبت النار وانتصفت الكرامة يبدأ القصيد الجنوبي بلحن عذب وصوت شجي ومعان سامية. من يتقي ربه دروبه عوالي. تنتزع نفسك من المكان فترى شبابا ينظرون إلى الساعة حينا وحينا يرمقون خيمة التدريب، يدفعك الفضول للدخول لتجد لونا مختلفا من المتعة، فهؤلاء شباب تحلقوا على مائدة التطوير، ينهلون من مهارة المدرب ويضيفون الجديد إلى خبراتهم، فهم بين تخطيط ناجح ومهارات قيادية وتعمق في طرائق التفكير وتأصيل منهجي لبناء الأسرة. تخرج بهدوء من المكان الرزين إلى الساحة من جديد لتعاود أصوات النشاط والحركة والجلبة رحلتها في سمعك، ولكن بشدة أكثر، لأنك تقترب من خيمة الأشبال التي ازدحمت برجال المستقبل وبناة المجد. ها هم يرسمون وينشدون ويتعلمون في جو من المرح وتحت إشراف ومتابعة من فضلاء يتلذذون بأصواتهم ويستمتعون بشقاوتهم ويبنون فيهم القيم والمحامد. تخرج هذه المرة لتعود إلى الساحة التي أصبحت عندك الآن أكثر هدوءا ورزانة. يتردد في المكان مصطلح القيم، نعم إنه يتردد في خيمة بناة المعالي التي يتعرف الشباب فيها على قيم العلم والمسؤولية والصدق والعفة، ويطالعون أسرار الطب والفكر والتدرج في طلب العلم. إنها وجه آخر للتدريب، ولكن بطعم المنافسة الثقافية والممارسة العملية والجوائز التقديرية. لن تخطئ عيناك وأنت تتجول في المعارض المصاحبة التي تطل على الساحة وتنفذها جهات رسمية ودعوية وخيرية وخدمية، وبجوارها ترى شبابا أكثر حيوية ونشاطا يصورون ويوثقون، ثم يأوون إلى خيمة اسمها المنتدى الإعلامي التي تعد بحق إضافة نوعية غير مسبوقة وقصب سبق لخيمة أبها، حيث تقدم فيها دورات إعلامية وفنية متخصصة في التصوير وكتابة التقارير وإخراج الأفلام وغيرها،
يقدمها نخبة من المتخصصين والإعلاميين. إنها صورة مشرقة لاستدامة المعرفة وبناء لمستقبل الإعلام في المنطقة. وقريب من نشاط هذه الخيمة تقف خيمة تيوب في عامها الثاني، وفيها يجد الشباب المقاطع الهادفة ويبنون في التقنية القيم النافعة، يساعدهم في ذلك خدمة تقديم التطبيقات الدعوية للجوالات الذكية. أما الرياضة فهي حاضرة أيضا في هذا العام، تجدد من خلالها خيمة أبها شبابها وتنفي ترهلها وتقوي عزيمتها بدور في كرة القدم وسباق لاختراق الضاحية، بالإضافة إلى فعاليات الخيمة الترفيهية التي تشتمل على الألعاب الممتعة وتنظيم التنافس الشريف. وحين يرتفع صوت الآذان الشجي معلنا وداع يوم مضى، تتهادى الخطوات إلى الخيمة الأم، حيث تقام الفعاليات الكبرى، فيعتلي منبر الكلمة فيها بين العشاءين قامات دعوية سامقة جاءت من أرجاء الوطن كله لتنصح برشد وتعظ بحكمة وترسم منهجا وسطا بأسلوب بديع ينتهي إليه بيان الفصحاء وترنو إلى روعته أعناق البلغاء. فجزى الله أهل أبها أميرا وعلماء ودعاة ومشايخ وشباب وفتيات ممن حضر في هذا اللقاء أو شارك، جزاهم الله عن الإسلام والمسلمين خيرا. وإننا والله لنعتز بهم ونفخر بمثل هذه الأعمال الطيبة التي فيها خدمة للدين وللبلاد وللعباد وللمجتمع بأسره على خطى واثقة وعلى منهج مدروس وسطي معتدل يبث الخير ويدرأ عن الأمة الشر. وبعد العشاء الآخر رحلة في عمق آخر من أعماق النفس، حيث تبدأ متعة الحوار وأحاديث الذكريات ونبض القصيد، يتخللها الصوت الشجي والمنافسة الطريفة واللعبة المثيرة والجائزة القيمة. وعلى مرمى النظر من هذا المكان يأوي نصف المجتمع إلى مقر الفعاليات النسائية، وبزيادة نوعية تفرضها طبيعة المرأة وحاجاتها المعرفية والمهارية والتربوية، إذ تتوسط المكان خيمة الظلال الوارفة التي تأخذ المرأة في سياحة منبرية ومسرحية على مدى 6 ساعات يومية. وغير بعيد عنها خيمة نبض بنات التي تستهدف الفتيات بدورات ومسابقات وإلقاء وإنشاد. فخيمة رياض الجنة التي يعتلي منبرها داعيات وأستاذات جامعيات يشرحن المتون ويقدمن الآداب. أما خيمة عطاء وارتقاء فهي خيمة التدريب النسائي في أسرار النجاح ومهارة التفكير والإسعافات الأولية. ويبقى لزهرات المستقبل وبراعم الطفولة مساحة لا تغفل في خيمة جيل التميز، بالإضافة إلى خيمة هداية والتي أثمرت عن إسلام عدد من العاملات ولله الحمد. ولقد حرصت خيمة أبها السياحية الدعوية على استمرار منهجها في مد جسور التواصل مع المجتمع ورموزه، فاستضافت في لياليها عددا من المسؤولين والأعيان الذين تعرفوا على مناشط الخيمة وبرامجها الثرية. وفي هذا العام تجاوزت خيمة أبها حدود المكان وحرصت على الوصول للمقيمين والزوار حيثما كانوا، فاستهدفت السياح في منتزه السودة بخيمة المصايف، ووصلت للشباب في أماكنهم على حزام أبها في مركز الخير الشبابي. وفي طريق القادم لأبها من الحجاز وضعت 3 مخيمات تعد صورة مصغرة عنها في مناطق بلحمر، حيث النقطة الأخيرة لأعمال المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. هذه خيمة أبها السياحية الدعوية الخامسة، وهذه أبرز معالمها وفعالياتها. وها هي اليوم تلملم آثارها في المكان، لكنها ستبقى على الدوام حاضرة بتأثيرها في القلوب والعقول، ولتعلق الآمال بقادم أجمل وأمتع
في خيمة أبها السياحية الدعوية السادسة. سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبها الدعوية، خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية.